السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كلشي بخير؟ اموركم طيبة؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة، والله يسهل علينا وعليكم اجمعين يا رب العالمين. اليوم خديت معكم الطريق من امام محطة القطار. امام محطة القطار اللي خرجتي منها كيبان لك واحد ال rond-point قدامها، غتمشي معها direct، غتطلعي، هذه هي الطلعة تتوصلك لهذا المشروع ان شاء الله اللي عليه طلب كثير كثير كثير. اي طلب كيجيني هو الشقق اقتصادية. اختي بغينا شقه اقتصادية، الله يرحم الوالدين في بوزنيقه. اختي حنا عجبنا بوزنيقه وبغينا شي حاجة زعما الثمن ديالها في المتناول ديالنا. انا اختي كندير المستحيل المستحيل باش نجيب لكم les projets اللي هما يا بهاد ال prix، زعما بهاد 25 مليون هاد الاقتصاديين. وديما كنقول لكم راه بوزنيقه ما فيهاش السكن الاقتصادي بزاف، شي 4 المشاريع هكا كاينه ولا 5 تقريبا هما اللي كاينين في بوزنيقه السكن الاقتصادي. المهم هذا المشروع فايته دايرة لكم، هاد ال projet فايته دايرة لكم شحال من فيديو تقريبا، ورغم كل شيء كيجيني تساؤل على هاد المشروع. قبل ما تبداو ما تنسوناش من like، الله يعطيكم الرضا باش يطلع لينا la vidéo، وشكرا لكم على الثقة الكاملة وشكرا لكم على التفاعل. المهم الاخوان انا غادا معكم، قلت لكم اللي جاي من المحطة تاع القطار او اللي يجي طالع من l'autoroute وغيدور على اليد اليمنى ويلقى ال rond-point اللي en face مع المحطة تاع القطار ويطلع نيشان. قلت لكم هذه هي الطريق ديالهم تتوصلوا لل projet ان شاء الله. وغندير معكم projet جديد ان شاء الله، راهم خدامين فيه، باقا فيه شي retouches، يوجدوا شي واحد الشقة النموذجيه ان شاء الله، وغندير لكم فيه تا هويا فيديو. غير تبعوا الفيديو ديالي ان شاء الله وما يكون غير الخير، وتلقاو تقدروا تلقاو الطلب ديالكم ان شاء الله. هذا المشروع تا هو قريب جميع هذاك اللي قلت لكم ديال 25 مليون تا هوايا، وقريب جميع المرافق، وغندير لكم فيه واحد الفيديو ان شاء الله، لان اكثرية المشاهدين اللي عندي انا في القناة تيبغيو السكن اقتصادي تاع 25 مليون، ولكن مادام ما يمنعنيش غندير هكا وهكا ان شاء الله. مرة ندير السكن اقتصادي، ومرة ندير السكن اللي تبارك الله تا هو اش نقول لكم اكثر من فاخر ان شاء الله، الفخامة. المهم هذا قلت لكم ديال الضخامة، ياك ديال الضخامة ما شاء الله. سلموا الناس اللي غيسلموهم هاد العام راهم تبارك الله سكنوا ونشروا حويجاتهم وفي امان الله وحفظه. تبارك الله وصل عندي سكنوا هذا له هاد الصيف جاهم هو هذاك تبارك الله سلموا لهم. اذا انا غندير معكم الشطر اللي غيتسلم شهر 1 ان شاء الله. وشي وحدين سولوني قالوا لي واش باقين المحلات التجارية؟ تبارك الله كلشي تباع، كلشي المحلات التجارية تباع. قال لي السيد باقيين شي 3 المحلات التجارية هما دايرين 9000 درهم المترو، وحدين جوج باقيين فيهم 13 متر، وواحد وقيله فيه 27 ولا العكس، هادشي اللي قال لي. المهم السكن الاقتصادي ديال هاد ديار الضخامة باين، كيكون الصالون وال séjour والحمام، جوج حمام اعزكم الله، والمطبخ و3 الغرف، باين الفصاله ديالهم. ولكن كاين تغيير بسيط في الفصالات. واحد الفصاله غندخل لها في المرة الثانية عجباتني الصراحة، مفتوحة الشقة واخا ما كتطلش على ال façade تاع الدار، عجباتني الصراحة، عجباتني الفصاله ديالها مبهجه. كاين شي شقق كتدخل ليهم كتجيب واحد سبحان الله العظيم كل شقه وكيفاش. المهم اخوان قلت لكم هادو غيتسلموا غيكونوا ناضيين جاهزين في شهر 1 العام الجاي 2024 ان شاء الله. والاخرين تبارك الله اللي كانوا déjà درت معاكم راه سلموهم وسكنوا. كتسولني على المدارس، انا ما شفت مدرسه الصراحة. كيسولوني على المسجد، كاين واحد المسجد ولكن ما تابعش ليهم، قريب ليهم بزاف همايا، راه في الدخلة ديال المشروع تلقى واحد المسجد en face معاك. وكاينه école privée ماشي ديالهم، ما تابعش ليهم، ولكن قريبه ليهم بزاف. واحد المشروع عاوتاني وقيله داكشي classe. ايوا هادشي اللي عطا الله الاخوان. انا قلت لكم هذا السكن الاقتصادي 25 مليون. نخلي لكم رقم الهاتف ديالهم في اول تعليق مثبت، تلقى الارقام الهواتف ديال هذا المشروع. واتصلوا بهم les commerciaux يعطيكم جميع التفاصيل، كيفاش الدفع، كيفاش التسليم، كيفاش. المهم انا قربت لكم ال projet، لانه ما نقول لكمش لا العدد ديال التعاليق اللي كتجيني على السكن الاقتصادي. اختي حنا باغيين السكن الاقتصادي في بوزنيقه، ولكن قلت لكم راه غندير لكم شي مشاريع اخرين تما واعرين الصراحه. وكيقول المثل اللي ما شرا يتنزه، غير تبعوا les vidéos اللي كنلوح انا وما تقدروا تلقاو داكشي اللي كتبغيو. المهم الاخوان غندير هكا وهكا، مرة ندير سكن اقتصادي ومرة ندير سكن فاخر باش توازن القناة. وشكرا لكم بزاف بزاف على الثقة الكاملة، وشكرا لكم على التفاعل، وما تنسوش les j'aime الله يرضي عليكم باش يطلع la vidéo. اللي تيبغي امينه غيدير ليها les likes، اللي ما تيبغيهاش راه ما يديروش ليها. ديما كنخلي ارقام الهواتف تاع les commerciaux في اول تعليق مثبت، ردوا البال. وعندي مفاجات ان شاء الله. ان شاء الله قلت لكم هذا هو الشقة اللي عجبتني في الصراحة، حمقتني هاد الشقة. غتقولي لي علاش حمقاتني؟ مفتوحة، الصالون تبارك الله مفتوح قدو قداش، عندها الواجهة على اللور ديال الشقق ماشي على ال façade. الصراحة انا عجبتني هاد الفصاله، وكل واحد وكيفاش كيبغي الديكور ديالو الله اعلم، الناس ماشي بحال بحال. كاينه داك الصالون وكاينه la cuisine وكاين ثلاثة الغرف ما شاء الله. هانتوما كتشوفوا هذا عليه واحد الطلب هذا المشروع ما شاء الله تبارك الرحمن. عمري ما نمشي للبيرو نلقاه ما كاينش الناس اللي يجيني قبل يشريو. الصراحة هاد les vidéos ديال الشقق عرفت كتعرف الناس كيدخلوا هكا les vidéos تتقلب تطلع ليها la vidéo، كتقول انا كنقلب مثلا على بوزنيقه، كتطلع على بوزنيقه كتبقى تقول الله هادشي اللي بغيت انا هادي. وتبارك الله الناس اللي كيجيو من البلدان من المدن الداخلية ما شاء الله ما شاء الله عليهم، بالخصوص المدن الداخلية بحال تبارك الله بني ملال، خريبكه، بحال الفاس، بحال المكناس، هادو زعما كيدخلوا بزاف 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 بوزنيقه. وتعرفت بوزنيقه ما شاء الله وعندها واحد الاقبال، الله يكملوا بخير وعلى خير. ومالين كازا حديت ولا حرج، هذوك اي بلاصة مشيتو ليها تلقاوهم. انا وحده منهم. عجبوني les toilettes حكا في هاد الشقة، لان واحد عندهم واحد الشريجم كيطلع على برا. الصراحة عجبوني الطواليت ملي كتكون عنده الشرجم على برا كيكون منفس. ايوا هادشي الاخوان اللي كاين، وشكرا لكم بزاف، والله يكمل عينو عليكم، واللي عنده الله يكمل عليه، واللي ما عندوش الله يجيب ليه. وهذا الشيء اللي كاين اخوان. جاوني التساؤلات على هاد تبارك الله هاد المحل التجاري كلشي مبيوع، والشطر اللي غيتسلم في 2001 تقريبا كلشي سالا، قال لي بقاو 3. الخير دادو سكنوهم ماليهم وتبارك الله مستقرين. هانتوما كتشوفوا الصراحة الضخامة مدينة بوحدها، والله العظيم لا مدينة. ايوا هادشي اللي كاين، اللي فيه رزق الله ياتي به، اللي فيه الخير الله يجيبو. هادشي اللي كنطلبوا الله، وانتظروا المفاجآت les vidéos الماجيين ان شاء الله.